انسحاب الجزائر من بطولة افريقيا القادمة اللي ان شاء الله هتكون في المملكة المغربية العظيمة الشريفة. الاعلام بقى الجزائري ليل نهار، الاعلام الجزائري ليل نهار بيبعت رسائل ومش هنلعب وبيهدد بالانسحاب وبيقول مش هنسافر المغرب، في استهتار. المغرب مش مؤهلة ان احنا نلعب افريقيا فيها. الكاف الافريقي بيخدم المغرب. الكولسة والمؤامرات لسه مستمرة، ازاي يأجلوا بطولة افريقيا المهم والمفروض احنا اللي ننظمها. وطبعا لازما يسلموا البطولة للجزائر علشان الجزائر هم الاولى ان هم ينظموا البطولة. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يعني بالله عليكم وصلوا الفيديو ده لكل الناس. اول حاجة لازم توصلوا الفيديو ده لكل الناس علشان يعرفوا حقيقة الاعلام الجزائري الفاسد. وابتديناها ان شاء الله يعني النهاردة حلقة مهمة جدا. يعني بجد والله انا مستغربة جدا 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 من اللي بيحصل منهم. عشان كده هعمل الحلقة دي وامر الله، وعارفة ان في شتائم كتير انا هتعرض لها واخواتنا الجزائريين هيشتموني في التعليقات وهيهنوني علشان هقول كلمة الحق وعلشان بتكلم بما يرضي الله. دلوقتي انا سمعت يعني بعض الكلام من الاعلام الجزائري الرياضي، طبعا طالعين يقولوا كلام غريب جدا. المغرب ما عندهاش ملاعب، المغرب غير مؤهلة، المغرب ما عندهاش بنية تحتية على اعلى مستوى، ما عندهاش فنادق على اعلى مستوى طبعا، والمغرب كمان مش مستعد يعني للقاء ده ولا لتنظيم بطولة افريقيا. على اي اساس بقى الكاف الافريقي يسلم البطولة للمغرب ان هم ينظموها؟ واحنا عندنا بنية تحتية وعندنا ملاعب وفنادق وعندنا اجواء على اعلى مستوى. يعني المفروض احنا اللي ننظم البطولة، والمفروض يسحبوا تنظيم البطولة من المغرب ويسلموها لنا، يعني يسلموها للجزائر علشان المغرب ما عندهاش يعني بنية تحتية. مستغربين قوي يا جماعة، ايه الغباء ده؟ يعني اذا كان المغرب ما عندهاش ملاعب، مين اللي عنده؟ المغرب اللي ما عندهاش بنية تحتية مين اللي عنده؟ بجد يعني المغرب اللي ما عندهاش فنادق مين اللي عنده؟ مين اللي يعني عرفوني كده؟ الجزائر؟ مصر؟ تونس؟ ليبيا؟ مفيش، محدش عنده الحاجات دي غير المغرب. وطبعا مستعد ينظم اي بطولة في العالم حاليا. المغرب مستعد ينظم اي بطولة في العالم حاليا. المغرب فوق الكل. الملاعب اللي بتتأسس دلوقتي اذا كانت الملعب الدار البيضاء او غيره، طبعا الملاعب اللي بتتأسس والمشروع اللي بيتأسس في المغرب حاليا، طبعا الملاعب دي مش لكاس افريقيا يا حلو. انت مش لكاس افريقيا، انت فاهم غلط جدا. الملاعب دي مش لكاس افريقيا. كأس افريقيا موجود الملاعب بتاعته المخصوصة، ملاعب المغرب موجودة اللي يلعبوا عليها اي بطولة حاليا عادي. يعني بجد الملاعب بقى اللي بيأسسوها دلوقتي، الملاعب بقى اللي بتتأسس دلوقتي واللي شغالين عليها دلوقتي لكاس العالم، لكاس العالم. يعني بجد اللي احنا اخرنا نتفرج عليها في الشاشات، لسه بيظبطوها، لسه بيعدلوها. الملاعب وكل حاجة وفنادق كاس العالم موجودة ولسه بتتنظم في المغرب. كل ده بيتنظم على اعلى مستوى على كاس العالم ل 2030 بعد 6 سنين او بعد 5، يعني على حسب. ده مش لينا طبعا، يعني ده مش تبعنا لكاس العالم. اما بقى افريقيا فالملاعب موجودة، الملاعب موجودة. وطبعا اكبر دليل على كلامي ان اي منتخب دلوقتي في افريقيا بيلعب في تصفيات كأس العالم وما عندوش طبعا ملاعب مؤهلة لان هو يلعب على التصفيات. الفيفا بقى بيبعتوا على طول على المغرب، مش الكاف، لا ده الفيفا
بيبعتوا على المغرب علشان ما عندوش ملاعب مؤهلة لتصفيات كأس العالم، فبيضطروا يبعتوا على المغرب. المغرب فيها حوالي 6 أو 7 منتخبات من أفريقيا بيلعبوا على الملاعب المغربية. ليه بقى؟ علشان ما عندهمش ملاعب، علشان بقى المغرب مؤهلة. عرفتوا يا جزائريين؟ المغرب لما بيصرحوا بتصريح، طبعا المدير الفني او اي مسؤول تبع اي حد بيلعب في المغرب قال لهم انتوا بتختاروا المغرب، يعني ما تختاروش الجزائر، اختاروا المغرب. ليه المغرب؟ المغرب بيرد ويقول الجميع بيحترم المغرب، لان المغرب عندها اعلى المستوى في الملاعب، بنية تحتية، فنادق، استقبال حافل، يعني كل ده موجود في المغرب. ادب واخلاق واحترام على اعلى مستوى، كل ده موجود في المغرب. فوقوا يا جزائريين. الجماهير المغربية ويعني عندهم كل حاجة ممكن تتخيلوها، عاوز اقول لكم بقى على نقطة مهمة طالما اتكلمنا على الاستقبال واتكلمنا على الشعب المغربي بأدب وباحترام. دلوقتي المغاربة مشهورين بالعالم ان هم يعني افضل دولة في العالم كله من ايه؟ في الاستقبال الجميل. ابسط دليل على ذلك، فاكرين الحركة اللي عملها ملك المغرب في استقبال الجمهور الافريقي لما هم اقروا وقالوا ان هو استقبلنا احسن استقبال؟ ايه رأيكم؟ بجد اسألوا كده الناس وقولوا لهم المغاربة دولت اصل الكرم ولا لأ. فوقوا يا جزائريين واعرفوا انتوا بتتكلموا عن مين. تابعوا الفيديو للنهايه يا اخواتي عشان تعرفوا بقيه التفاصيل. اتمنى الاشتراك في زر الجرس. بالله عليكم ما تنسوش فضل وليس امر، حطوا لي اللايك وصلوا على سيدنا النبي.